السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخواتي الغاليات. اليوم تحت طلب العديد من الأخوات حابين يعني دهان أو كريم لدهن الشعر بعد الاستحمام، فوصفتي لليوم رائعة جدا لهذا الغرض. تنعم الشعر، ترطبه وتجعل ملمسه ناعم، يعني تعالج جفافه وتقصفه كذلك. ولن أطيل عليكم ما نحتاج لتحضير وصفتنا لليوم. سنحتاج إلى ملعقة كبيرة من زيت جوز الهند، هذا النوع، ملعقة كبيرة، وطبعا أنت ضعي في الكمية على حسب كثافة، يعني حسب رغبتك، عفوا على حسب رغبتك. سأقوم بوضعه في حمام مائي أو حمام مريم حتى يذوب لي الزيت. طبعا زيت جوز الهند من الزيوت الرائعة جدا لعلاج تقصف الشعر وجفاف الشعر، تنعمه جدا جدا، ومع المداومة تطوله، تساعد يعني على تحفيز بصيلاته لتطويله. سنضيف على زيت جوز الهند سنضيف ملعقتين من جيل الصبار أو جيل الألوفيرا. جيل الصبار يعني من أروع الأشياء التي تعطي نعومة ولمعان للشعر وتجعله كأنه مبلول، يعني من الأشياء الرائعة حتى للأولاد. يعني أنصحهم كبديل للجيل الكيماوي، ما في أفضل من هذا الجيل، يقوي الشعر وينعمه ويطوله كذلك، يعني ممتاز جدا جدا للشعر. طبعا نقوم بتدوير هذين المكونين جيدا، وسنضيف زيت الأطفال. سأضيف ملعقة كبيرة من زيت الأطفال. زيت الأطفال من الأشياء الرائعة، تعطي يعني لمعان للشعر، وكذلك رائعة بعد لدهن الشعر بعد الاستحمام. ملعقة كبيرة كما ترون، أنا وضعت يعني ملعقة وافية كبيرة. سنقوم بترك هذا الخليط حتى يذوب لي تماما، ونخلط هذه المكونات جيدا جيدا. هذا قوامه أخواتي، سيصبح هكذا. سنتركه حتى يبرد تماما ونحتفظ به. واحتفظي به في علبة. وسنتركه حتى يبرد تماما. بعد تقريبا ما برد قليلا يصبح مثل هذا الشكل، يعني مثل السيروم، مثل السيروم. وانا افضل هذا الشكل يعني لدهن الشعر، لانه رائع، يترك الشعر كأنه يعني مبلول بعض الشيء، يعني خفيف على الشعر. قومي بتطبيقه على أطراف الشعر جيدا، يعني وعلى الشعر طبعا، يعني خذي منه القليل أطراف أصابعك هكذا بهذه الطريقة، وادهني به شعرك وأطراف الشعر جيدا، وانعمي بشعر يعني وتخلصي نهائيا من هيشان الشعر ونعومته. أنا كنت عاملة فيديو يعني أو دهان للشعر في القناة بزبدة الشيا أو الكاريتي، يعني كدهان وليس كسيروم. لو حابين أضع لكم رابط الوصفة سأضعها تحت في الوصف. هذه هي وصفتي لليوم، أتمنى أن تعجبكم وأن تجربوها، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة، وجزاكم الله خيرا.